ما شاء الله تبارك الرحمن، أمطار الخير جعلها أمطار خير وعافية وصحة وهداة بال ونصر من رب العالمين، ويجعل لي ويجعل لكن قصر بالجنة لا يهد، ويعطينا ويعطيكن الصحة والعافية ويعطيك الرزق ما إله مد، اللهم آمين يا رب العالمين. فاحكوا لي من أي محافظة ومن أي بلد إجاكم شتا ما إجاكم شتا، وجعل الخير جاي علينا وعليكم على جميع بلاد المسلمين يا رب العالمين، مع النصر لأهلنا في السودان وفلسطين وجميع بلاد المسلمين، وعلي راية الإسلام والمسلمين يا رب، اللهم آمين. دعواتكن يا خواتي في هاي الأجواء، الدعاء مستجاب وقت نزول المطر. هلا هلا بدعواتكن الحلوة، يلا في وداع الرحمن يا خواتي.